يقال أن رجلا كلما دخل بيته يجد زوجته تتوسل إلى الله وتقول: يا رب اغفر لي، يا رب اغفر لي، لو شفت اسم غالي عليك اعمل لايك واشتراك. سألها زوجها: ماذا فعلت يا امرأة؟ كلما أعود للبيت أجدك على نفس الحال. ردت عليه وقالت له: وانت مالك؟ ده شيء يخصني. راح لابنه وسأله: مال أمك كل أما أدخل البيت الجايها تتوسل وتدعو الله؟ قال الابن: ما عرفش يا بابا. قال الأب: لازم نعمل خطة عشان نعرف سرها. لبس ابنه لباس أبيض فضفاض ووضع له طلاء أبيض في وجهه وقام بتركيب جناحين له، فاختبأ الطفل في المنزل حتى بدأت ليلا بالدعاء فخرج لها. قالت له: من أنت؟ قال لها: أنا ملك الموت وجئت أعرف ما بك. قالت له: